السلام عليكم، اهلا وسهلا باغلى الاميرات. صباح الانوار، كي صبحتوا؟ كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وبصحه جيدة. فيديو اليوم خاص بالنهار قبل الدخول المدرسي وصبحه الدخول المدرسي، يعني نهار الاثنين عشية والثلاثة صباح. هكا درت في الاثنين عشية، درت لهم شوية كاطو هكا للفال، درت مشوك، عجينه تاع مشوك هذه هي، واللي بغات الوصفة بالتفصيل راني حاطه la recette. وكنت فقط زيدت الكاوكاو، ما درتش كاس تاع اتاي، درت كاس كبير تاع ليموناد كاوكاو، على خاطر قلعت منه هذا الشويه تاع هذا العجين. كيما راكم تشوفوا هذه العجينة درت لها عطر الكراميل، وغادي نخدم موديل واحد اخر، يعني غير عجينه واحدة درت فيها زوج انواع مشوك. ودرت هذا الكاطو راني ندخل في العطر الكراميل. بنات يبغوا الكاطو تاع الشوكولا شي، ما يبغوش عجينه وشوكولا، يعني pâte sablée و chocolat، على بها زيدت الكاوكاو، مثلا الكاوكاو كان بزاف، ودرت عطر الكراميل، جا le goût تاعه بزاف شباب. درت في هذا ال moule simple ودرتها هي، درتهم يطيبوا. من بعد كنت خدمت، ما صورت لكمش موديل كيفاش خدمته، déjà راني خادماته هذاك الموديل في الكاطو تاع بنيون اللي راني دايرته كريات. لكن ترجعوا للحلويات العيد، خدمته بال vert وبالجلجلان، راكم متذكرين متتبعاتي. واللي بغات تشوف الديكور تاعه تاني راه في القناة حلويات العيد الصغير. طيبت الكاطو، من بعد جبت شوكولا كان باقي لي هذا شويه، يعني كي يبقوا لك هاد الصوالح في شوية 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 تسلكي راسك تلقي ديري، بصح كي يكملوا لك هي اللي تحصلي. مادام انني درت كمية قليله ما سحقيتش الشوكولا بزاف، غير هاد القطعة هذه كفاتني. درت هاد الدوب باش نڭلاصي الشوكولا تاعي بعد ما ذوبتها. شوفوا كنت حمرته بزاف، نسيته الكاطو، حمرته بصح ما تحرقليش، يعني يجي شباب le goût تاعه. درت الطريقة هذه معتادة وكاع نعرفوا نخدموا هذا الكاطو. درت في ال moule ال chocolat، ومن بعد درت الحبة تاع الكاطو هكا، ومن بعد كي كملتهم كاع درتهم في ال congélateur باش يذوبوا. هذا المشوك قبل ما يطيب ستفته، بعد درته يطيب، كي جبدته وهو حامي قعدت نعسل فيه، كثرت فيه العسل. يبغوا الحلاوة عايلتي، يعني ما يبغوش كاطو ناقص حلاوة، دائما عندي الحلاوة زيادة، كثرت العسل. وما يبغوش العجين بزاف، على بها دائما يليق حاجة مقرمشه ماشي غير pâte. ماما تكونوا فهمتوا، كل وحده نعرفوا بلي كل وحده دير شي يبغوا عائلتها. كل وحده، كاين اللي يقول لك، اغلبية يقول لك انا نبغي les sablés، نبغي كعك. انا لا، انا يبغوهم هذوك، بصح يفضلوا اللي يكون معاهم مكسرات يكونوا حلوين بزاف. هكا موالفين داوها على بوهم، يعني باباهم يبغي هكا تاني. بناتي جاو فيه يبغوا هكا. هو كي وجد، شوفوا كي جا شباب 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 بزاف، الله يبارك. وهذه فضل في العشية عشيتهم، غسلتهم مواعين، ومن بعد بديت نوجد في الغدوه من داك شاندير. يعني هي لحيانا ربي، حنا نوجدو واحد لحياه ربي يلقى روحه قلع تعب على روحه مات، ربي يرحمنا. يعني ما راهاش اوه ما نوجدش انايا، ما تحصي نحيا ولا نموت. حنا رانا عايشين على اساس غادي نعيشو واللي مات ربي يرحمه. يعني هادي في الليل كي كملت وغسلت مواعين ونقيت الكوزينة، درت حليب كان في congélateur جبته باش يذوب لي، ونوجد les chopes، نوجد الكيسان، كما كنتم تشوفوا السكريه كنت خادمه فطيره وجدتها. هذا هو الكاطو، شوفوا هذا الديكور اللي كنت عليه خدمته. شوفوا هذيك الدائرة خدمتها ب moule، كش نهار نخدمها معكم بالتفصيل، يعني à chaque fois نخدمه وما نوريكمش الطريقة. كان باقي لي كعك، شتي قلت لكم اني خادمه كعك، حطيت المشوك الشوكولا وغطيتهم، emballيت كلش، غطيت ورحت رقدت. هذه في الصبحه نط طيبت لهم. الحليب. شو كيما ديك الفيديو المقطع هذاك اللي في البداية، كانت 6، 6:30 normalement. توضيت، صليت وطيبت الحليب. كي وجدت حليب وقهوة نوضتهم، غسلوا، توضاو تاني هما وصلوا وجاو، كانوا لقاو حليبهم واجد، اتقهووا. انا ما نشربش بالشوكولا، ما تجيني حلوة بزاف، ما نبغيهاش، نبغي قهوة حليب، وهما يبغوا الشوكولا ويديروا تاني السكر. قلت لكم يبغوا الحلاوه، ما عييت كي ندير باش نقص لهم الحلاوة وما نجمتش. يعني كاش طريقه ولا كاش وحده تفيدني بها نقص لهم الحلاوه؟ درت لهم وما يشربوش بزاف. تشوفوا مانيش معمره لهم les chopes، هاد les chopes ماهمش كبار بزاف شويه، ما يشربوش بزاف، و surtout كي يلقوا هكا الطابله عامرة كاع بالك شوية يجمعوا. بصح كيما يديروا، surtout اريج، اريج ما تبغيش تتقهوى الصباح غير كي نحتم عليها، surtout ما كانتش كاينه شوكولا. هي ملكه يتحيي فيكم هنايا، راها نايضه يتحيي فيكم. خلطت لهم، تقهواو بنياتي وصبحوا فرحانين. غير قلت اريج مالك ناضوا فرحانين. وهما فرحانين وماما غادي يروحوا نقرو وخفي وجدينا ومنا وديك وديك ويهضروك عارفين. النهار الاول تاع الدخلة ما شاء الله، من بعد ça y est كثروا عليهم الدروس مساكين، يولوا ينوضوا بالسيف. هما رايحين، ربي يوفق وليداتنا يا رب العالمين. سقسيتهم قلت لهم شنو ندير لكم فطور؟ قالوا لي ديري لنا بطاطا كوشه. درت بطاطا كوشه، وصفه سهلة سهلة سهله. فرحت كي قالوا لي ديري، اخذت سهلة وفي ساعه، يعني ما تشدش. انا نبغي الاطباق اللي ما يشدوش، دائما راكم تشوفوا نقول لكم في ساعة ما تشدش اليد. قليت حبيبه بصله صغيره، خليتها تذوب، وجبت بطاطا قطعتها شرائح كما راكم تشوفوا، اللي تكون رقيقه ما تكونش خشينه، وزوج سنينات ثوم تاني راني نقطع فيهم. ما تكتريش الثوم، واللي ما يبغوش كاع بنة الثوم تنجمي تستغناي عليه. اللي تبغي الفلفله كان عندها ديري، يبغوا، ما عندهاش وليدات صغار تبغي دير الجوا دير، ما تقليه مع البصل، يعني تقطعي الفلفله والحرور والبصل وتخليهم يدبالوا مع بعض. انا درت كمون، درت كركم، حب الكحله، زيدو تاني شادر، درت هادو فلفله حمراء، وزدت هادو épices تاع هادي تاع دوك نديرها دروك تاع les frites، درتها معاهم وجات بنتها شابه. ومن بعد نخلطهم كاع مع والزيت راني نسيته، وتاني درت ديري واحد الثلث مغارف هكا ولا زيت وتخلطي كاع المكونات مع بعض. شوفوا هنا خلطت، قعدت نخلط بالمغرف، ما عجبتنيش التخليطه، دخلت يدي غاية فيها ودخلت كاع دوك التوابل. شوفوا كي تخلطوا داك البصل اللي كنت تبلته، جبته خلطته معاهم، ومن بعد جبت ال moule تاعي. شوفوا هنا نسيت ما دهنتاش بالزيت، انتي تفضلي دهنية بالزيت ومن بعد عاد ديري. درت ستفتها قلت لكم في الصني، ومن بعد درت تجيبي كاس ما ولا نص كاس تقريبا هذا ما كان، وديري في الجوانب، ما ديريش من الفوق خاش تتغسل لك البطاطا، هذيك التتبيله تروح. ديري غير في الجوانب. وهنايا اللي عندها بغات دير طوماطيس تاع الحبة ديريها هكا دوائر وخليها تذوب معاهم ثاني، تطلق الطوماطيس وتجي شابه. غطي بالالومنيوم وخليها طيب عندها نص ساعة توجد. شوفوا كيفاش راها طايبه زبده. هنا شا ندير؟ جيبي الفرماج، اي نوعية تاع فرماج عندك. انا دائما عندي هذا Mont d'Or، يعني يسلك مليح بيدو مليح وتستعمليه ويسلكك، يعني تلقيه وقت الحاجه. درت ال fromage même كي يدوب هكا في غراتا يجي شباب، يدوب يطلق، ولا في بوراك ولا يجي شباب، بنته شابه. درت الفرماج هذا، اي نوعية عندك بغيتي ديريها مثلثات ولا هكا Mont d'Or. بعد جبت fromage râpé هذا ثاني النوعية تاع موالف نشري كلشي دار ما لقيتاش، جاب لي الخطرة Mont d'Or ثاني مليح، يعني ما راش كيما كلشي دار بصح يفي بالغرض. من بعد تعاودي تشعلي الكوشة، déjà شاعله، تعاودي ترجعيها غير قد ما يذوب لك الفرماج. كي تكوني دايرة طوماطيس ثاني تجي شابه وزيتون كحل، وانا ما درتش، ما كانوش عندي، تما درتها غير هكا. هاي واجدة، شوفوا بنتها رائعه، le goût تاعها روعه. شوفوا هنا تلفت لي من نرفد من ولا من ولا من بعد عادة رفدت انايا شوية لصقت لي من تحت، على بها قلت لكم دهنوا السني تاعكم. شوفوا كيفاش تجي معسله، شوفوا واحد البنه فيها ما نحكي لكمش، غير سيوها تشوفوا ورجعوا لي الخبر. واحد البنه علامة شابه مع الفرماج، شوفوا كيفاش دابو تجي معسله وشابه، يعني جربوها وذوقوها ورجعوا لي الخبر. كان هذا هو روتيني، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، وسيوها هاد البطاطا كوشة وقولوا لي شو كي جاتكم. في الاخير نقول لكم ما تنساوش اشتركوا في القناة و j'aime، والى الملتقى، سلام.